السلام عليكم مشاهدي قناة عن الفتنس أو عن اللياقة البدنية. معكم إيهاب الطنطاوي، والنهارده هنتكلم عن الترابيس. لكن قبل ما نتكلم عن الترابيس عايز أسألك، لما أقول ترابيس إيه اللي بيخطر في دماغك؟ على طول هتقول لي العضلة دي اللي عليها الخط أو دي الاثنين دول. طيب هنمرنها إزاي؟ هتقول لي هتجيب البار الحديد تعمل كده، أو تجيب وزن تعمل الحركة دي. مجرد أنت هتعمل كده. طب الموضوع بسيط جدا بالنسبة لك، لكن الموضوع أكتر تعقيد شوية، لأن أنت لو جيت تبص الترابيس مش مجرد العضلة اللي فوق، بالعكس الترابيس يعني فئات عضليه كامله. عندك رؤوس علويه، عندك رؤوس سفليه، وعندك رؤوس وسطيه. فانت لازم تستهدف كل راس من الرؤوس دي لو انت عايز يبقى لك ترابيس كامله. وفي الفيديو ده هنعمل الموضوع ده بالظبط، وهشرح لك ازاي ممكن تستهدف كل راس، بحيث ان انت حتى لو التمارين اللي انا قلتها لك في الفيديو او الادوات الموجوده في الفيديو مش موجوده عندك، تعرف ان انت تستهدفهم باي تمرين تاني بالمتوفر عندك. ويلا نبدا الفيديو. اول حاجه معانا الراس العلويه. دي ابسط حاجه هنمرنها ازاي، مجرد ان انت تعمل شرج او انت ترفع كتافك بالطريقه دي. مجرد الحركه دي بتستهدفها، ولكن العيب فيها ان انت لما بترفع كتافك كده انت العضله عندك العلويه بتعمل حركتين، بترفع لفوق وبتتحرك لورا، تشد كتافك لورا. فانت لازم تستغل النقطه دي بحيث ان انت تعمل تمرين بالرابر باند، انت ترفع كتفك فيه وفي نفس الوقت تلف، فتستخدم مجالين الحركه بتوع العضله دي. تاني تمرين ممكن نستهدف بيه الترابيس العلويه هو تمرين حموله الفلاح. هو ببساطه ان انت هتمسك الوزن، اي وزن متوفر عندك، كل ما كان اتقل كل ما يكون احسن على حسب استحماليه قبضه ايدك. لو قبضه ايدك تعرف تمسك وزن تقيل يبقى دي حاجه كويسه. لو ما تعرفش تاخدها بالتدريج واحده واحده، لان التمرين ده هيشتغل معاك ساعد وهيشتغل معاك ترابيس علويه. الفكره في التمرين ده ان العضلات الترابيس العلويه بتبقى شغاله في معظم يومنا، على طول هي شغاله في معظم اليوم. انت شايل حاجه في ايدك فهي بتفضل محافظه على كتفك مستواه مرفوع، ما يبقاش مشدود منك لتحت. فدي الحركه لوحدها دي بتقوي العضله. فالفكره انها بتحصل على فترات طويله، فانت محتاج تعمل حاجه تحصل على فترات طويله. كل ما كان الوزن اتقل تقدر تنقص الوقت، كل ما كان الوزن اخف تقدر تزود الوقت. ببساطه جدا هتتحرك في المكان وانت ماسك الوزن. لو وزن خفيف هتتحرك مثلا دقيقه كامله، دقيقه ونص. لو وزن تقيل ممكن تتحرك 30 ثانيه، 45 ثانيه، بالحدود دي. وخلصنا من الراس العلويه، هندخل على طول في الراس السفليه. الراس السفليه مجال الحركه بتاعها بتشدك لورا لتحت يعني، وكمان بتشد ظهرك للجناح، يعني هي جانبيه ولتحت. فانت عايز تستغل الموضوع ده. معانا 3 تمارين ممكن تستغل بيهم الموضوع ده. اول تمرين فيهم هو تمرين الفيس بول او شد الوش. لو انت تعرف تجيب الحبل المطاط هتشده ناحيه وشك. بعد ما تشده ناحيه وشك هتعمل تعديل بسيط، ان انت هتقوم رافع دراعاتك لفوق. رفع الدراعات لفوق ده هيحط ضغط كبير على الراس السفليه للترابيس، وده هيدفعها انها تنمو. تاني تمرين معانا برضو اللي هو تمرين نفس الفكره بتاعته، لكن هتمسك وزن قرص وزن مثلا او رخامه لو عندك في البيت. هتبدا من مستوى الاكتاف وتطلع لفوق، فوق كده، فوق ظهرك. يعني هترفع من مستوى كتف ايدك المفروض لقدام وترفعها فوق دماغك. لكن الفكره هنا هتفضل شادد ظهرك لورا في نفس الوقت عشان تبقى شغال على الناحيتين، هي ناحيه ان انت الترابيز تشدك للجوه وفي نفس الوقت تشدك لتحت، لان انت بتقاوم، بترفع ايدك لفوق هي بتشدك لتحت عشان الوزن ده يفضل مرفوع فوق دماغك. ثالث تمرين معانا اللي هو تمرين حرف الفي او حرف او رقم 7. وببساطه انت لو عندك السرير ممكن تنام ببطنك على السرير بحيث ان انت تبقى عامل زاويه 45 درجه. وكل اللي هتعمله انت هتمسك وزن في ايدك وتقوم رافع ايدك لفوق على البطيء وتنزلها لتحت. طبعا انت تفتحها بتبعدها عن جسمك، وانت بتنزل ايدك لتحت وتقوم مقربها تاني من جسمك، شبه حرف الفي او شبه رقم 7. فالفكره هنا ان انت مش مهم الوزن او مش مهم انت ماسك ايه في ايدك، المهم المقاومه. لازم تعمل التمرين كانك شايل 100 كيلو في ايدك، لازم يعني تضغط ظهرك جامد وتحس بالعضله وهي بتقوم بالتمرين. ممكن برضو تعمل منه نسخة كمان، تكون النسخة دي من غير وزن خالص، لكن ايديك هتبقى قريبة اكتر على جسمك. وده يعني هتحتاج فيه ان انت تضغط العضلة جامد تحس بمقاومتها للجاذبية. لو ما تقدرش ان انت تعمل بوزن وزاوية 45 درجة، ممكن انت تنام على بطنك على السرير وتحط تحتك مخدة ترفعك شوية بس، وتقدر تعمل التمرينين دول. وده كان الراس السفلية. مباشرة هندخل على الراس الوسطى للترابيز. الراس الوسطى للترابيز هي أبسط شوية في التمرين، لأنها لا بتحركك لفوق ولا بتحركك لتحت، هي أكتر بتحركك للجانبي. يعني هي تستغل مجال الحركة أنت تشد لورا، مش إن أنت تقوم رافع حاجة لفوق أو أنت تنزل حاجة لتحت. ازاي ممكن نستهدفها؟ تمرينين معانا النهارده من احسن التمارين. اول تمرين بوزن الجسم، مش هتحتاج في اي حاجه، هو ان انت هتنام على ظهرك بكل بساطه، تقوم زائق كوعك ضد الارض ضد الجاذبيه وترفع جسمك لفوق، وتحاول ان انت تعصر
العضلتين ورا زي ما تكون مثلا بتعصر حبه سوداني، فول سوداني بين الراسين بتوع العضله. تضغط ظهرك لورا وتفضل واقف مثلا ثانيتين في الجهه العلويه للتمرين، بعدين ترجع تنزل تاني. ممكن كان يتعامل مثلا وانت فارد دراعك ان انت هتعمل ودراعك المفروض ترفع، دي كانت تبقى اسهل، بس العيب فيها ان انت هيبقى معاك كتفك الخلفي داخل في التمرين والتراي داخله في التمرين، فانت مش عايز انت العضلتين دول يسرقوا من الترابيس التمرين ده، فلذلك تعمل بكوعك هيبقى الاستهداف بتاعها احسن. ومعانا برضو اخر تمرين في الفيديو ده للراس الوسطى لعضلات الترابيس، هو تمرين بسيط جدا شد. هنستعمل فيه حبل الشد او حبل المطاط، هتثبته على اي نهايه وهتعمل بايدك بالشكل ده. ده هيشد العضله الوسطى باحسن شد ممكن تحصل عليه على العضله، وكده تستهدفها بشكل ممتاز. لو عندك انت في الجيم مثلا عندك جهاز الشد، تقدر تحطه على جنب جسمك، يعني يكون موازي ليك نفس ارتفاعك، تمسك الناحيه دي والناحيه دي وتعمل ببساطه التمرين بالشكل ده. وده كان الفيديو بتاع النهارده، يا ريت يكون عجبكم. لو عجبك يا ريت تعمل لايك، يا تستنوا الفيديو الجديد ان شاء الله. فعل الجرس عشان تشوف فيديوهاتنا الجديده، والسلام عليكم. اهلا بيك، متشكر جدا ان انت كملت الفيديو لغايه دلوقتي. يا ريت تكتب لي تعليق ان انت كملته، دي حاجه تساعدني جدا. لو حابب تتفرج على كمان فيديوهات دي حاجه تساعدني اكتر. عندك الفيديو ده مثلا حلو جدا، اسال نجرب. عندك الفيديو ده برضه جامد، لو حابب تتفرج عليه يا ريت تشترك في القناه، تفعل الجرس، تسيب لنا لايك. السلام عليكم.